Oui, fait que Cécile, 29 سنة, ambassadrice de l'Office franco-allemand pour la jeunesse. C'est pour ma deuxième mandat سنة. جيت نحكي على لي جون وهوني باش نقدم الورد سبيتش داي 2021 اللي باش يحكي على اللي انا باش نحكي فيه على مشاكل لي جون. Donc je suis à la base event executive à l'hôtel Sheraton Unisatel ou en même temps je vis ma vie sociale qui m'نحب انا d'ailleurs في برشا جمعيات من عندي براتيكمون 7 ولا 8 سنين اللي انا عضوه في الهيئه المديره لجمعيه صداقه تونسيه الالمانيه وعضوه زاده في الهيئه المديره نتاع ستارتينغ كلوب اللي هي بالعلاقات الخارجيه. وهوني باش نحكي لكم على رحلتي اللي بدات مع لوفاج ديبي 2013 كي مشيت مع الدوله باش نقدم الدوله التونسيه في ال 50e انيفرسير دو تريتي دو ليليزي في برلين. وملي روحت قلت يلزمني نشوف لوفاج هذايا هو شنو. وبعديك من وقتها تعرفت على جمعيتي اللي خرجت منها سفيره اللي هي صداقه تونسيه الالمانيه اللي فيها هي تعرفت على notre partenaire officiel في مايس اللي هو لانش بورتموند LSB اللي نخدموا معاهم حتى تويكا. اي دايوغ انا بديت l'expérience في l'échange des jeunes les rencontres depuis 2013 et depuis là. واليوم بيان سور انا نقدم شباب خاطر انا لا سول لي جون في تونس نقولوا شباب نقولوا شباب اللي قراو معناها باركور يونيفرسيتير ويخدم و70% ماهوش يخدم في خدمته اللي قراها. باش نحكيو على لي جون اللي قرا اما يخدم معناها اي حاجه في تونس ماهيش دومينو. ونحكيو على لي جون اللي عندهم موان دوبورتونيتي اللي خرجوا من القرايه وضايعين معناها. وهذوكم معناها مالوغوزمون عندهم كاتيجوري اللي هي بيهم اللي تمشي لهم سبيسيالمون بور لي دروغي. ونعرف بوكو دكا مالوغوزمون ان شاء الله يفيقوا لهم في يوم من الايام على خاطر هذاك سي نوتر فوتور جون و نوتر فوتور جينيراسيون اللي باش تخرج ويلزمنا معناها فريمون نتلهاو بيها ومعناها ونركزوا معها اكثر حاجه اللي هما معناها خاطر لو فاج زاده يعطي اوبورتونيتي حتى لي جون اللي عندهم موان دوبورتونيتي معناها مش لازم تقاري باش تخرج لبرا. على خاطر كي نمشي نعمل دي ستاج ولا نعمل دي كونفيرونس ولا نمشي نخدم في المانيا ولا فرنسا يقولوا لي علاش روحت. خاطر بالنسبه لي هو كان تسال انت اي جون في تونس تقول لك نحب نحرق. مي بالنسبه لي هو تمشي لبرا وتروح يقول لك علاش راح نقول له انا معناها مانيش مستعده اني نحرق نرجع نمشي بوراقيه. مي انا نمشي نقدم الدوله التونسيه ونروح معناها لبلادي خاطر بالحق راهو اكثر حاجه تجمعنا في تونس هي معناها حب تونس. ولكن ماهوش توا لي جون معناها طموحاته انه يخرج من برا ما يعرفش شنو مصيره لبرا. المهم يخرج على خاطر الدوله التونسيه ماهيش موفرت له حتى حاجه هو يحب عليها والا تعرفوا هو شنو يحب. الدوله التونسيه معناها كي نحكي على الدوله معناها اداراتها واحسابها يعايدوا للي جون كان في مظاهرات كان في انتخابات معناها حاجه دو ماس يناديلو بعديك يقولوا اوكي تنشوفوكم بعديك اي سون توس ايكارتي معاهم معناها. انا من الاول معناها مانيش نحكي كان على اطارات الدوله واحزابها والكل نحنا من الصغر مقموعين معناها. شوف انت امك شفت صورك بتاع قبل لونفونس تضحك عليهم تلقى روحك لابس سروال درا كيفاش وما درا كيفاش علاش خاطر امك تحبك تكون هكاكا. شوف انت معناها تمشي العشويه مع امك وتقعد بحذاها مرصوص عشيه كامله وما تحلش فمك على خاطر امك تحب هكاكا. معناها نحنا ديجا سي دي زونتيسيدون اللي معناها ما يعطيوش قيمه لراينا ما يسالوناش حتى شنو نحبوا. ما المهم هما راضيين هكاك يحبوا هكاك نعملوا هكاك. اي بعديك تمشي انت للليسي تشوف صحابكم سي كبرت شويه وادوليسونس اي تو باش توصل للتوجيه
شوف انت العباد كل زعما يمشيو مات سيونس، كان يمشي سبور راه هذاك حاشاكم ما يصلحش، يمشي ايكونومي جيستيون معناها انت ضعيف في المات ضعيف في الفيزيك تاع تمشي لتر الوغ لا ايكارتي ضربه واحده حتى تلقاهم ديما جماعه اللتر تلقاهم وحدهم، تلقى كان جماعه هكا سيونس والمات اللي هما سو مانيفيست في لي سيكي تلقاهم يحكموا فيه معناها هوني معناها ديجا نحنا عندنا مغالطات من الصغر تمشي في حاجات خاطر باغ ديفو يمشي في بالك اللي هما صحاح، مي لا يلزمك تختار الحاجه اللي انت تحب عليها. بعد توصل 20 خديت الباك تمشي للجامعه باش تاخذ شويه حريه اكسيتيرا، اما معناها راهو اوكي باش تاخذ حريه وباش تعيش وتقرا في نظام بوتيتر يوصلك بوتيتر لا تطلع معناها انت في مخك من الصغر بوك يحبوك تطلع طبيب ولا محامي ولا قاضي، وكان ما نجحتش في القرايه الوغ لا مزمر عليك. وهو ليه معناها علاش خاطر علاش معناها ماكش قاري تطلع ايكارتي في المجتمع. مي نو انا جربت الزوز معناها جربت لي زيتود يونيفرسيتير وجربت القرايه اللي تتسمى تكوين مهني، وانا بالنسبه لي انا التكوين المهني ينجح اكثر من التكوين معناها من التكوين الجامعي. علاش خاطر في الجامعه تقرا برشا كيما انا نقول وقلتها ديجا مره في المانيا، قلت سيستم ال ام دي اون ديري تلبس 42 وهما يلبسوا فيك في تاي 36. القرايه معناها التكوين المهني فريمون تطلع معناها من اول عام تبدا تقرا وتخدم، معناها ما تكمل انت القرايه كما تلقى روحك ديجا حاضر لا في بروفيسيونيل والانتيغراسيون تاعك تكون سهله. دونك دوكو نحنا عندنا برشا حاجات غالطه نعيشوا فيهم ومصدقينهم ومامنين بيهم. من بعد نجيو للعلم بروفيسيونيل الوغ لا معناها توا لي جون يسون تري باسيف وكمل عليهم الفيسبوك ولي ريزو سوسيو اللي يبدا ديما معناها مطبس على ليكرون يغزل، تلقى لا توا سي مالوغو تمشي للقهوه تلقى معناها كل واحد مات تليفونه ولي جون ما يحكيوش ميم با بينات بعضهم الوغ لا معناها يطلع فارغ خاطر عمره ما تحاور ما تناقش، يطلع ديما حاشم ديما ايكارتي ديما ليه خليني ليه ما نحبش اوكي نحبك اي هكاك معناها هو يوافق وكحاو معناها ميم با يوز باش يقول رايو اي سي مالوغو. توا لا في بروفيسيونيل اللي تري امبورطون حتى توا معناها في كي باش تعمل السي في نتاعك ولا باش تقدم اونتروتيان اول معناها من البارمي مش اول حاجه من البارمي الحاجات اللي يسال عليهم لو ريكروتور ش عندك باك جراوند سوسيال، وهوني بيان سور دي كان انت جون فايق ولا ماكش فايق تدخل في الجمعيات. انا توا صحابي ما يسالوني عن الجمعيات شنو ماني انا فيهم، كي نمشي لبرا وين نجي يقول لي يا صح عليك مشيت لالمانيا كيفاش عملت امان، وقت اللي انت تبدا تشرب في قهوه والا انت تبدا قاعد راقد انا نبدا نخدم في العلم السوسيال وتعرفت على برشا عباد معناها اوكي انا سوسيال على الاخر اما معناها مش نحكي اكسبيريونس اوفاج وكل لوفاج راهو معناها يشجع على الموبيليتي يشجع على لي رونكونتر دي جون لي ايشانج انك يخليك معناها تعرف برشا عباد تعرف برشا ثقافات. انا اوكي جادور الالماني اما معناها باللوفاج زدت حبيتها اكثر كبلاد معناها تقدر لي جون. دونك في الاخر باش نحكي على l'ambassadrice de l'Office franco-allemand pour la jeunesse راهو لوفاج يشجع على الموبيليتي على l'échange على les rencontres على les discussions l'engagement dans la vie sociale يخلي les jeunes vraiment ils découvrent ils discutent ils s'engagent vraiment c'est une expérience inoubliable très très enrichissante. donc نشجعكم الناس الكل باش تتعرفوا اكثر على لوفاج. انا جو سوي تري ديسپونيبل باش نجي على تونس الكل راني مانيش على سيكتور معين شوي امباسادريس معناها من بنزرت حتى البنقردان كما يقولوها. اليوم j'étais engagée avec World Speech Day 2021 في تونس باش نحكي على لي جون en tant qu'ambassadrice. راني انا امباسادريس بالحق معناها بالفم والملاء.
كان تحبوا تتعرفوا أكثر على لي بروغرام أوفاش تلقاوهم على ofash.org. نشوفكم إن شاء الله le 15 mars في الكلوب تينيس à 10h.